كلشي ساقل، سكات، السقيل ماشي طبيعي. داك الهدوء اللي كيخليك تحس باللي شي حاجة غادي توقع، ولكن انت ما ساق الخبار. وعلى غفلة من بعيد كتسمع الصوت، ماشي اي صوت، الصوت ديال ماماك. وماشي غير اولدي، ماشي اجي هنا، لا لا لا، السمية كاملة. القلب نزل حتى وصل لرجليك، التنفس ديالك كيوقف، كتحس بالبرد في ظهرك، كتعرف باللي القضية حامضه، الدماغ كيشعل، كيخدم بالزربه. شنو درت؟ فين غلطت؟ شنو عرفات؟ كتبدا تفكر واش اليوم درت شي حاجة، ولا البارح، ولا السيمانة اللي فات، ولا الشهر اللي فات. الذاكرة كتولي بحال شي فيلم، كتشوف كلشي، داك الكاس اللي طيحتي، داك الباب اللي نسيتي تسدو، داك الكلام اللي قلتي لخوك، كلشي كيرجع لك. ما عندك ما دير، كتنوض بشوية بحال شي عسكري غادي للحرب. كتعرف باللي ما كاينش الرجوع، خاصك تواجه خطوة خطوة، كل خطوة كتقربك من الخطر. كتسمع القلب ديالك في ودنيك، ما كاين فين تهرب، الممر طويل بزاف اليوم. قبل ما توصل كتحط القناع، الضحكة المزورة، وجهك بارئ، كتقول لراسك ضحك، يمكن ما عرفت والو، يمكن تصدق. من برا كتبان calme، ولكن من الداخل كترعد، الرجلين كيخبطوا، اليدين كيرجفوا، كلشي فيك كيقول هرب، ولكن الرجلين ما بغاوش يتحركوا. ها هي واقفة تماك، اليدين على الوسط، سكات سكات ماشي طبيعي، كتشوف فيك وانت كتحاول ما تموتش. ديك الشوفه اللي كتقطع اللحم، اللي كتوصل للعظم، ما محتاجه حتى كلمة، غير بالشوفه عرفتي باللي خسرتي، ما كاين لا محامي لا دفاع. وكتشير بالصبع، الصبع ديال ماماك، هذاك الصبع اللي كيخلع، وكتعيط لك بالسميه مرة اخرى، ولكن هاد المرة بشوية، حرف بحرف، وهذا الشيء راه خطير. وكتجاوب باعين صوت عندك: نعام. ديك نعام اللي ما فيها لا نعام لا لا، ديك نعام اللي كتخرج من الحلق مهرسه بحال شي واحد كيسلم روحو. وهنا كتسولك سؤال بسيط عادي، ولكن انت عارف ورا هذا السؤال البسيط كاين فخ كبير، كاينه حقيقة هي عارفاها وبغات تشوف واش غادي تقولها. والدماغ تبلوكا، الدماغ ما كاينش، كتشوف فيها وما كاين والو، بحال الا ما عمرك تعلمتي تهضر. وفجاة الفم كيتحرك، كتبدا تهضر، كتفسر، كتبرر، كتخرج كلام ما عنده حتى معنى: انا ما درت والو، وانت عارفه ما كندير والو. ولكن فات الوقت، هي عارفه كلشي قبل ما حتى تفتح فمك كانت عارفه. ودابا خدمات الموعظه، الخطبة بدات، ما كاين لا حباس، لا تهضر مرة اخرى، لا والو، غير سمع. دقائق كيوليو سوايع، ثواني كيوليو ايام، انت واقف تما كتسمع وكتندم على كل قرار خديتيه في حياتك. في هذيك اللحظة كتندم على كلشي، على كلشي درتيه وعلى كلشي ما درتيهش. كتمنى لو رجعتي الوقت، كتمنى لو كنتي ولد مثالي، كتمنى لو عمرك ما تخلاقيتي اصلا. هادشي كامل في راسك في نفس الوقت. وهنا كتخرج الورقة الاخيره، كتنزل على ركابيك وكتقول: والله عمرني نعاودها، سمحي لي. ديك الجملة اللي قلتيها 1000 مرة من قبل وعارف غادي تقولها 1000 مرة من بعد. وهنا سكات، هي ساكته، انت ساكت، الدار ساكته، الدنيا كاملة ساكته، كتسنى الحكم. كتحس باللي حتى الوقت وقف، كتقول في راسك: يا ربي، يا ربي، يا ربي. ومن بعد كتقول كلمة وحده: سير، سير، انت حر، نجيتي. كتمشي بعيد بشوية بحال شي واحد نجا من الحرب، رجليك ما مقادينش ولكن انت حي. ما كنتيش كتوقع ولكن ها انت حي ومازال كامل. القلب مازال كيدق بالجهد ولكن كيبدا يتهدن بشوية بشويه. كتاخد نفس عميق، نجيتي، هاد المرة تنجيتي. وكترجع تجلس في نفس البلاصة بنفس التليفون بحال الا ما وقع والو، كان حتى شي حاجة ما كانتش. السلام رجع ولا هكا كتظن، ولكن في الوسط الداخل ديالك كتعرف باللي غادي ترجع، ديما كترجع. المرة الجاية يمكن غدا، يمكن الليله، يمكن دابا، وانت غادي تبقى ديما غير كتسنى. فالخلاصة ديال هذه القصه، عندي لك نصيحة وحده: ملي ماماك كتعيط لك بالسميه الكاملة، هرب، هرب الا قدرتي تهرب، ما تشوفش موراك، غير هرب، ولا على الاقل وجد راسك، خذ نفس عميق. تهلاو.